سيدي سليمان مدينة فلاحية هي، OK. الناس ديالها، هي مدينة صغيرة فيها فلوس كثيرة واحد الدرجة ما كتخيلش. هي كانت الجماعة ديالها وقيلا اغنى جماعة في المغرب حتى لهادي شي عامين. اغنى جماعة في المغرب؟ كانت سيدي سليمان حتى لهادي شي عامين، وقيلا ولات بن قرير ولا ما كاينش دور ديال الثقافه، كاين دار الشباب واحد وما كافيش. كاين نطاقات عديده، رضوان الاسمر الى رضوان. صديق الحال. ديالنا، الله يا ودي. بطبيعة الحال. اللي ولد الحومه ديالي، خريج ديال القدم الذهبي، ولد الحومه ديالي. بزاف ديال les archi-milliardaires اللي عرفتهم هنا في كازا لقيتهم ولاد سيدي سليمان. الاشكال اللي كاين في سيدي سليمان الوحيد انه الناس ديالها ما تي investiوش فيها. الناس اللي بخير عليهم تيمشيو يديروا projets في قنات اخرين. زيد على ذلك، المشاريع اللي تتكون جاية لسيدي سليمان تت dévia، ما تتبقاش محطوطة في سيدي سليمان، تتولي محطوطة في واحد المنطقة سميتها ولاد بورحمه اللي كاينه حدا قنيطره، ما بين قنيطره وسيدي يحيى، في ديك la zone فين كاين ال câblage كذا et cetera. ما عرفتش واش هاد التصنيف ديال الفلاحية خصها تبقى فلاحيه، حيت راه كاين واحد التقسيم الا لاحظتي. كاين هذه فلاحيه، هذه علميه، هذه اقتصاديه، هذه كذا، فهمتي؟ صناعيه. انا تيبقى فيا الحال شوية من هذا ال côté اننا نبقاوها في فلاحيه. بغينا ن développaو شويه، عندنا مرجان واحد الله. قبل ماكدو ان شاء الله. عندنا مرجان سيدي وعندنا كارفور وبيم. واش بغيتي اخر؟ بثلاثه. واش بغيتي اخر يا سيدي يكون المهم فيها؟ دار شي لعيبة اخرى. ماكدو. ما قلت لي ماكدو، ما هو ما بغاش، قال لك ياكل. ومدينة ولافه وتيجيو ليها الناس، ولاو ولات تتعمر، بدات تتكبر، ولاو تيجيو ليها ناس من كازا، من الرباط، ولاو تيسكنوا فيها. هي مدينة يقدروا يعيشوا فيها الدراوش، تقدر تعيش فيها. يعني شنو هما مصادر الرزق مثلا اللي يقدر يلقاهم الواحد تما من غير الفلاحه؟ الا بغيت لا. تمشي تما ونعيش، شنو لا، ما نقدر ندير؟ ما كاينش. كاين ما يدار؟ ما كاينش، صدقني ما كاينش. هذيك مدينتي واحبها وتنحماق عليها، ولكن ما كاينش. كاين câblage. بوحدو. صافي، ما عاداش شي concours كدا داز غمض عينك كان هنا صافي. وهاد الحالات كيكونوا نادره. عاد كنتلاقى انا شي صديق ديالي شي 4 سنين ولا 5 سنين، تنقول له فين؟ تيقول لي رانا وليت بوليسي. فين؟ تيقول لي راه في مدينة فلان فلانيه اللي نفرض ولا كان. يعني الفرص ديال العمل في سيدي سليمان ما كاينينش. وخير دليل ان الانسان تلاقى ولاد سيدي سليمان، ها الضيف اللي يجي اللي كنت نقولها، تلقى بزاف ولاد البلاد خاوي البلاد حيت ما كاين ما يدار، normal. سيدي سليمان مدينة فلاحية هي.